ضايجين انا ونص ديني. قالت لي مشينا نطب بوبجي نحتل. قلت لها يلا. اول ما نزلنا اخوان طاحت knock. لا يا الله، استغفر الله، ايش راح اسوي بلفك اليوم؟ تعال knock انت. شوف اخوان، هنا راح اعالجها وشوف ايش راح اسوي. طب راح يطقونا هسه اخوان. هنا شكلت بالتاير، الله شاهد، باعوا ما قمت اطلع. نص ديني خب راحت knock، بعد تحب ال knock. لا يا الله، استغفر الله. شوف اخوان ايش راح يجي، راح يجيني بعد امي. طب طقني سكينه. يعني اخوان شو اسوي؟ وياي نص ديني، يعني شو اسوي اخوان؟ جاي اواجه وجاي الوت بامان الله، فجأة نص ديني قال تعال لي انا knock. شو وداك هناك؟ وين طالع مشاية رحمة دينك؟ هنا طبعا هذا قام يواجهني نص ساعة هيجي، لا انا اطلع له ولا هو يطلع لي. اخر شي هو طلع لي من شافني اعالج. اخوان، لا حد يلعب حبيبته وياه، تمام؟ انا هسه مو حبيبتي، هاي نص ديني، هاي قلبي وقلوبي. قتلني اخوان، بعد شو اسوي؟ رجعت له من جديد، كمبرت له وقتلته. اخوان، هنا المواجهة القوية، هنا 1000 واحد يرمي علي. خوش، ليش؟ لان نص ديني لابده وانا جاي اواجه بدالها. هذا واحد يريد يفتر لي، قتلته. خوب نص ديني كل ساعة تطيح، كفيلكم الله فاتح لي مستشفى، كل ساعة عالجها. ماكو هيك بعد، ما لعبك، تمام؟ قوم سوي عشي. خوش حكي. طلعت هنا اخوان جاي اعالج، هم طاحت knock. كفيلكم الله من قد ما طاحت knock اليوم تخليني انا اسوي عشا مو هي تسوي عشا. المحترف يعرف هاي اللقطة. اخوان، راح اموت لو اعيش؟ هذا ما ادري بيه فوق، تمام؟ ودمجني. اعيش لو اموت؟ توقعوا.